السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله كاع راكم بخير وراكم مهنيين. كما راكم تشوفوا اليوم جيتكم بهذه الوصفة، كيكة بالذوق البرتقال. اللي يبغي البرتقال يتبع معايا الوصفة حتى الاخير. هنا كما راكم تشوفوا عندي حبه تاع برتقال، نقلعوا لها كاع العلف ونقلعوا لها هذاك اللب الابيض ونحطوها في اناء باش هكا نميكسوها. عندي كاس سكر، كاس الا ربع زيت، غادي نطحنهم كاع في ال blender ونديرو 3 حبات بيض كبار. اللي ما عندهاش بيض كبير عندها بيض صغير يدير 4 بيض. غادي نجانسو كاع هاد المكونات حتى يتخلط مليح، ومن بعد نزيدو ملعقة فانيليا. كنا قادرين نديرو ملعقة تاع الفانيليا من الاول، بصح انا نسيت الفانيليا حتى من بعد درتها. voilà ملعقة صغيرة تاع la vanille ونزيدو نخلطو الخليط تاعنا. هنا انا عندي كاس تاع فرينه bien sûr بعد اللي غربلته، ودرت له un sachet تاع la levure chimique خميره الحلويات. وهنايا عندنا الكاس الثاني نتاع الفرينة ونزيدو نخلطو كاع الكمية. كما قلت لكم البيض اللي يكون كبير، sinon 4 حبات تاع بيض في 2 كيسان تاع فرينه. هنايا حطيت الخليط تاعي في الصينية تاعي كما راكم تشوفوا، دهنتها بشوية تاع زيت ودرناها على فرن 180 درجه حتى تطيب من تحت ومن الفوق. هنا للتزيين يعني اختياري كما دائما نقول لكم، تبغوا ديروا غير شوية تاع sucre glace ديروا شوية تاع sucre glace، sinon انا هنايا درت un glaçage بذوق تاع البرتقال. درت كاس تاع sucre glace، درت ملعقة واحدة نتاع زيت وملعقه نتاع ليمون. هنا نعبر بالملعقه الكبيرة تاع الاكل، عصرة ليمون، ونزيدو ملعقة تاع مزهر. المزهر حنا غادي نخلطو مليح، ولا كان شفنا باللي هذاك الخليط خاصة يزيد اللي يكون شوية سائل نزيدو شوية تاع مزهر حتى نشوفو يعني الخليط تاعنا ولا سائل. هنايا زدت هذا المعطر والملون تاع ذوق البرتقال، يعني باش نزيده نكهة على نكهة، parce que حنايا la base تاعنا ولا الكيكه تاعنا هي كيكة البرتقال. بغيت باش نزيد ندير glaçage بذوق البرتقال. هنايا حطيت ال glaçage تاعي بعد اللي تبرد الكيكه تاعكم، وزدت زينته بشوية تاع قشور البرتقال. هذه هي الكيكه تاعنا، كانت خفيفة سهلة بسيطة ما فيهاش مكونات مكلفة. المهم اللي عجبه هذا الفيديو ما ينساش يضغط على زر الاعجاب وزر الاشتراك. هذه الوصفة تاعنا تاع اليوم، نتمنى كنت عند حسن الظن. ما بقى لي غير نقول لكم البنات نتهلاو في رواحكم، خليكم في حفظ الله ورعايته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.